السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشرحوا لي فوا دو بانتوز، ومن بعد غادي نشرحوا نتبعوا على لا نيو غليكوجينيز. المهم نبداو على بركة الله. هاد الفوا هادي هو لو فوا سكوندير على غليكوليز، يعني عندنا لا غليكوليز ومن لا غليكوليز يمكننا ندوزو الفوا دو بانتوز، بحال قلتي قريبه على فوا دو بانتوز، الطريقه الثانيه ديال الغليكوليز. المهم فهاد لي فوا دو بانتوز تنقادو دي ان ا دي اش 2 اللي ضروري واللي تنستعملوه فاش في لا سانتيز ديال لي ساسيد غرا و لي ستيرويد. المهم دابا نشوفو لي بيد من بعد تاعهم. هاد الفوا هادا تيبرودوي ليا دي ريبوز 5 فوسفات. شنو تعني ريبوز 5 فوسفات؟ يعني ريبوز يعني فاش تسمعوا ريبوز ريبيلوز اكسيتيرا تنهضروا على دي زالدوز و دي سيتوز كذلك، يعني فيهم فونكسيون الديد و فونكسيون سيتون، و عندهم 5 ديال لي كربون. هما دي ريبوز 5 فوسفات بريكورسور، ايوا دي بانتوز تعني بها 5 ديال لي فوسفات بريكورسور دو لا سانتيز ديال اش؟ ديال لي نيكليوتيد، لي زاسيد غرا اي لي كرونزيم بحال لا دي اكسيتيرا. فهاد الفوا كذلك الليو ديالو فين تيكون في لو سيتوزول، بحال الجليكوليز تيكون في لو سيتوزول ديال اش؟ ديال لي غلاند ماميل، تيسيو اديبو، الفوا، الكورتيكس رينال. مزيان. عندنا هاد لافورماسيون اللي مهمه اللي هو لو غليكوسيس فوسفات. هذا هو لو سوبسترا تيقول لك، يعني بحال قلتي هو الماكله القسيس ديال لو سوبسترا ديال ديال لا فوا دي بانتوز فوسفات و ديال لا غليكوليز اي سولوي دو لا غليكوليز، يعني بجوجهم تيستعمل لا غليكوليز ولا فوا دي بانتوز فوسفات. تري بيان. بيان. هاد لا فوا دي بانتوز فوسفات فيه جوج ديال لي فاز تيديفيزا لجوج. دابا نشوفوهم اون ديتاي. بروميير فاز و دوزيام فاز. لا بروميير فاز تتسمى لا فاز اوكسيداتيف اي irréversible، يعني ميمكنش نرجعو منها. شوفوا هي الاولى، لو غليكوسيس فوسفات اللي هو تيتستعمل اللي هو اللي قلنا لو سبسترا ديال لا غليكوز ديال البانتوز فوسفات. المهم ساو غليكوليز دابا نتبعو في الفوا دو بانتوز فوسفات est transformé en ribulose 5 phosphate avec production ديال NADH2، ولكن جوج ديال NADH2 et CO2. مزيان. لا فاز الثانيه اللي هي لا فاز نون اوكسيداتيف اي ريفرسيبل، يعني يمكننا نرجعو في لا غولاسيون. المهم تاي غادي نشوفوها اون ديتاي. المهم شوفوا هاد لي زانفورماسيون اللي مهمين. سو سون قالك دي رياكسيون d'interconversion et de transfert دي راديكو entre 3 بانتوز فوسفات، يعني عندي 3 ديال البانتوز فوسفات نبدا نلعبوا بهم، تنديروا بهم دي انتركونفيرسيون اي دي ترانسفير ديال لي راديكو. دابا نشوفوا هاد لي ترانسفير ديال راديكو كدا، هاد الامور هادي مزيان ونفهموها ساهله ماشي حاجه صعيبه. شكون هما هاد لي 3 بانتوز فوسفات؟ هما لي ريبيلوز 5 فوسفات، ريبوز 5 فوسفات، غزيليلوز 5 فوسفات. كلهم عندهم 5 ديال الكربون وعندهم لي فوسفات. فاش تيختلفوا غير في لا فونكسيون. كاين اللي فيهم فونكسيون الديد اللي هي سي اش او، وكاين اللي فيهم فونكسيون سيتون اللي هي سي او. مزيان. كاين عندي واحد جوج لي زونزيم سميتهم ترانسيتولاز اي ترانس الدولاز. هادو شي يديروا ليا هما اللي تيحفزوا ليا هاد لي رياكسيون ديال هاد لا فاز الثانيه، وكذلك تيسمحوا ليا ندير واحد لو ليان ما بين لا غليكوليز وما بين الفوا دي بانتوز فوسفات. يعني عندي الطريق ديال الجليكوليز والطريق ديال سميتو ديال البانتوز فوسفات، و هاد لي زونزيم هو تيديروا لنا القنطره ما بيناتهم باش نخدموا بهم. حنا نشوفوا هاد الشيما هادي ونفهمو مزيان. ها هو الجليكوسيس فوسفات كما قلت لكم. شوفوا لا السوري ها هو بالبيضه انا دايرو جليكوسيس فوسفات، القناه البيضاء. هذا تيستعملوه شتو السهم ديالو، السهم الخضر ها هو جاي من حدا الجليكوسيس فوسفات وغادي، يعني انا لو فوا ديال البانتوز فوسفات هاد البلاصه هادي، وهذه هي الجليكوليز. هادي كتبان هادي كامله جليكوليز من الجليكوز حتى البيروفات، جوج ديال البيروفات بطبيعة الحال اللي تنقاد. المهم اش ندير؟ تنبرودوي سي او 2، ها هو سي او 2، ها هو سي او 2، وتنبرودوي جوج ديال ان ا دي اش 2، ها هو ان ا دي اش 2 حيت تحول لي الجليكوسيس فوسفات لغيبيلو 5 فوسفات. ها مزيان. عندي ديجا هاد الغيبيلو 5 فوسفات تيطراو ليه لافاز الثاني قلنا تي ترانس الدولاز ترانس دي زانتركونفيرسيون ايزوميريز تاع غيبيلو 5 فوسفات ريبو 5 فوسفات. هادو تا هما تيلعبو بيناتهم، تيبقاو يتقلبو سميتو. قلنا بان هادو تيسمحو لي نقاد لي نيكليوتيد لي كونزيم وسميتو
إتسيتيرا، و تيستعملو كذلك حتى باش ندوزو هيا من الصفر للقنطرة ندوزو للغليكوليز. مزيان، تخي بيان، حنا نشوفو داكشي اون ديتاي غنفهمو مزيان. بغيف نبداو لا فاز الاولى ديالنا اون ديتاي نشوفوها. لا فاز تتسمى اوكسيداتيف اي ريفرسيبل اللي شفنا فيها ثلاثه ديال لي رياكسيون دو 1 حتى ل 3. حنا نشوفوهم. نبداو بالرياكسيون الاولى، اوكسيداسيون ديال اش دو غليكوز 6 فوسفات بار لا غليكوز 6 فوسفات ديزيدروجيناز. يعني هذا غليكوز 6 فوسفات تتحول ل 6 فوسفوغليكونولاكتون. هاد الستركتور اللي تشوفو هنايا سميتها ستركتور دو هاورز. المهم الناس اللي عارفينها وكاين الناس اللي ما عارفينهاش تقرا في بيوشيمي جينيرال ديال سميتو ديال اس 3. المهم هذا كربون 6 هو فيه الفوسفات. مزيان، تيتحول ليا 6 فوسفو كما قلت لكم لاكتون، ولا تندينا دوبل ليزون او، يعني اش و اش ان ا دي بي بلس ولا ان ا دي بي اش 2. يعني نحيدو هاد لي اش هادو طارو باش نقادو ان ا دي بي اش اوكسيد لا ريدكسيون. مزيان، ندوزو تاني دوزيام رياكسيون اللي تسمى لاكتوناز. يعني هاد 6 فوسفوغليكونولاكتون بيتحول ليا ل 6 فوسفوغليكونات، تتقلب ستركتور دو هاورد ستركتور دو فيشر. مزيان، تنزيدو واحد اش دوزون، تنديرو هاد اش دوزون لهنايا سي او في هاد البلاصه هادي، كندير سي او بتولي سي او اش اش. تري بيان، ساهله. troisième réaction اللي هي ديكاربوكسيلاسيون، يعني تنحيدو سي او 2 اوكسيداتيف بار لا فوسفوغليكونولاكتون. مزيان، واحد لونزيم ان ا دي بي تاني تيتحيدو هاد لي اش تنقاد ان ا دي بي اش 2. يعني قلنا في الفصل الاول تنقادو جوج ديال ان ا دي بي اش 2، ها هما الاول وهاد التاني، سي او 2 ها هو. مزيان، حيدنا السي او 2 بيبقى عندي غي بيلوز 5 فوسفات. نبقى ديما هو كان هنا في 6 فوسفات ولا في 5 فوسفات، يعني حيدنا واحد السي او 2 ها هو. حيدنا هذا طار سي او طار سي او 2 طار، بقات لي سي اش او سي. فاش نحيدو هاد لي اش هادو تتولي عندي فونكسيون سيتون، تنحيدو لي فونكسيون سيتون، يعني تيولي عندي الغيبيلوز. اتونسيون دار غيبيلوز، متخلطوش مع غيبوز. غيبوز ما تتكونش عنده فونكسيون سيتون، تكون فونكسيون سيتون، تكون فونكسيون الديهيد. المهم غيبيلوز 5 فوسفات. تري بيان. مزيان، نديرو دابا لا دوزيام فاز اللي هي لا فاز نون اوكسيداتيف ريفرسيبل، فيها من الرياكسيون 4 حتى ل 8. مزيان، ها هي الشيما فيها كاع هاد لي رياكسيون هادو نشوفوهم اون ديتاي. نبدا، عندي هنايا قلنا لو غيبيلو 5 فوسفات. مزيان، اللي حصلت عليه في لافاز الاولى، وغادي ندخل دابا الفاز الثانيه من داك سميتو من داك الكومبوزي. غنكمل. دونك هاد لو غيبيلو 5 فوسفات بيطرى عليه ايزوميراز و ايبيميراز. اشنا هي ايزوميراز؟ ايزوميريزاسيون يعني بيتحول انا فونكسيون الديد، انا ولات انا فونكسيون سيتون باردون، انا فونكسيون الديد يعني تحول، يعني نزلات اش ونزلات اش ولات سي او اش اش سي اش او، يعني ولات فونكسيون الديد. مزيان، ردينا ان الدوز ماشي سيتوز، الدوز. مزيان، سميتو سي اش 2 او بي. مزيان، كلشي بقى هو كاين الكربون 1 و 2 فين طرات اللعبه. ليبيميراز، ليبيميراز تبقى الفونكسيون هي شفتوها، هي تتبدل البلاصه ديال هاد او اش، انا كاينه في اليمين انا ولات في اليسار صافي، والكومبوزي بقى هو كزيليلوز 5 فوسفات، وهادي تسمى غيبوز 5 فوسفات. مزيان، هادي هي لا رياكسيون 4 اي 5 ايزوميراز ايبيميراز. نشوفو لا رياكسيون 6. لا رياكسيون 6 ساهله، فيها ترانسيتولاز. اش نعملو بهاد ترانسيتولاز؟ يعني ترانسيتولاز تنهزو واحد الفونكسيون واحد الراديكال سيتون ها هو سي اش 2 او اش سي او، تنهزوه وتنحطوه فوق هاد الكومبوزي هذا الغيبوز كامل، تنهزوه تنحطوه. يعني اش عندي بكربون واحد جوج، وهنايا 5 لي كربون، هي 7 اللي هو هذا عطاتني هاد الكومبوزي هذا هو. شفتو هاديك السي وكربون 1 و 2 اللي دور لكم بالحمر ها هو، هاد الزرق هاد السيركل اللي بالزرق باقي دابا نهضر لكم عليه. المهم هذا اللي بالحمر ها هو، وهذا اللي بالخضر ها هو كامل، ها هو سي اش او اش سي اش او اش سي اش او اش اتسيتيرا، بقى كامل هو هذا. تيتسمى هذا
سيدو هبت تاني 7 هبتولوز 6 فوسفات كربون 7 مزيان. وبقى لي هذا 1 2 3 هاهي 1 2 3 هذا ولا غليسيرالديد 3 فوسفات. مازال الرياكسيون سي ساهي بالكتابة. قال لك لا ترانسيتولاز il transfert radical cétonique يعني فيه السيتون اللي هو هذا CO CH2OH هي CH2OH du xylule 5 phosphate ديال الكزيلول 5 فوسفات وتتحطو sur le ribose 5 phosphate sur la fonction aldéhyde du ribose 5 phosphate يعني في لا فونكسيون حطو فوق هاد لا فونكسيون. مزيان الرياكسيون سي تاهي بالكتابة تاهي دو نوفو لا ترانسيتولاز هي لا مديرين ترانسيتولاز كان لا ترانسيتولاز هي اللي تجي وتدهز ليا ان غروبمون ديهيدروكسيسيتون ها هو. يعني هذا تشوفوا معايا اللي بالزرق كاملو، شوفوا معايا السيركل اللي بالزرق ماشي اللي بالاحمر اللي بالزرق، وراه اللي بالزرق طبعا بحال داخل فيها الاحمر دونك سي اش 2 او اش سي او سي اش او اش يعني 1 2 3 يعني 3 كاملهم بيتا الزوم وبتحطهم فوق هذا هاد الجليسيريل تروفوسفات نفس اللعبه درنا هنا زينا حطينا فوق هذا حتى هذا بتزوم بتحطو فوق هذا وبيعطيك هذا بيعطيك الفريكتوز 6 فوسفات. يعني عندي 3 لي كربون وانا عندي 3 كربون هي 6 لي كربون يعني ولا عندي فريكتوز 6 فوسفات اللي ديت الفريكتوز 6 فوسفات. مزيان بقات ليا 4 ديال لي كربون 1 2 3 4 ها هما وهذا تيتسمى إيغيتروز 4 فوسفات. مزيان ها هي هادشي اللي كاتبينها في رياكسيون 7 دو نوفو لا ترانسيتولاز ترانسفير ان غروبمون ديدروكسيتون دان دونور سيتوز اللي هو هذا سور ان اكسبتور الدوز اللي هو هذا غليسيرالديد. تري بيان دونك بلوس 5 زائد 5 فوسفات تاني صافي تتم الرياكسيون نبقاو نديرو فهاد لو سيكل هذا ديال لافوا دي بانتوز. ساهلة ماشي شي حاجة صعيبة. نتمنى تكونوا فهمتوها.